حيوانات من المستحيل تقدر تشوفها لأنه قادرة على التخفي بشكل كتير كبير وعبقري. رقم واحد، لو شفت هذا الشي على الأرض أكيد حتفكرها ورقة شجر، ولكن هي فراشة واسمها فراشة ورقة البلوط، واسمها هيك لأنه قادرة على التخفي بصورة ورقة شجر. رقم اتنين، السمكة هي شفافة بشكل كتير كبير، يعني لو قامت هي السمكة بتناول الطعام رح تقدر تشوف الطعام من خلال جسمها الشفاف. رقم ثلاثة، من الواضح هلا انه في شوية رمل بقاع المحيط، ولكن راح اصدمك واقول لك انه هي سمكة وبتقدر تغير لون جسمها مع تغيير لون قاع المحيط.